السلام عليكم. فيديو ديال اليوم غنشرح البروتوكول تيتسمى ال VTP. بالنسبة لل VTP هي اختصار ل VLAN Trunking Protocol. شنو الفكرة ديال هاد البروتوكول؟ نفترض ان مثلا عندي واحد الشركة، ديك الشركة مثلا فيها واحد 200 switch، هاهي 200 switch. خاصني انا في هاد 200 switch نكري les VLAN ديال الناس ديال IT، هاهي ال IT، ال RH، مثلا sales. انا باش نكري هاد les VLAN كاملين في كاع les switch ياخذ مني بزاف ديال الوقت، زائد كاين واحد الاحتماليه انني نغلط. بدل ما ندير مثلا VLAN 10 درت مثلا VLAN 100، يعني كاين هنا واحد الاحتماليه انني نغلط. ولا بدل ما ندير مثلا RH majuscule، هاي RH majuscule درتها minuscule. ولا شي مرة مثلا بغيت نحيد ال VLAN ديال ال sales، خاصني ندور على هاد 200 switch كاملين نحمل من هاد ال VLAN ديال ال sales. ولا شي مرة مثلا بغيت ندير شي modification على سميت هاد ال VLAN سميتو IT، بغيت نرجع مثلا سميتو gestion، خاصني ندور عاوتاني على ديك 200 switch كاملين نبدل السمية من IT ل gestion. ولا لاحظتوا هادشي راه فيه الخدمة، داكشي علاش انا سيسكو دارت واحد البروتوكول سماتو ال VTP. بالنسبة للبروتوكول ديال سيسكو، وضيفتو انا الا بقيت درت مثلا شي création، هاهي création، ولا شي modification، ولا شي suppression لشي VLAN، غادي يطبق في كاع les switch. مثلا نقولو création، على سبيل المثال درت VLAN 10، ديك الساعة ال VLAN 10 غادي تكريا فيها ديك 200 switch كاملين. modification هي مثلا عندي واحد ال VLAN سميتو IT، نقدر نرجع مثلا سميتو RH، ديك الساعة غطبق في كاع les switch. قلنا هنا modification هي مثلا سميتو IT، نرجع مثلا سميتو RH، يعني درت modification في le nom. بالنسبة لل suppression هي مثلا محيت شي VLAN، على سبيل المثال درت no VLAN 10، ديك الساعة ال VLAN 10 غادي يتمحى من هاد 200 switch كاملين. بالنسبة لهاديك الوظيفة ديال البروتوكول ديال VTP، انا الا بقيت درت مثلا شي création ولا modification ولا suppression لشي VLAN غادي يطبق في كاع les switch. خاصنا نعرفوا ان مثلا الا كانت عندي واحد topologie كبيرة، سميت عندي واحد 3 ديال les switch، هو ال switch الاول، ال switch الثاني، ال switch الثالث. ال switch الاول فيه VLAN 10، فيه VLAN 20، وال VLAN 30. هذا فيه غير VLAN 10، وهذا فيه 10، هاي VLAN 10، VLAN 20، وال VLAN 30. عندي هنا واحد ال PC محسوب على ال VLAN 30. عندي ايضا هنا واحد ال PC، هاي PC B محسوب تا هو على ال VLAN 30. دابا هاد ال PC A بغيت تكومونيكا مع ال PC B، ما غاديش يكون عنده الحق. علاش؟ لحقاش ما عنديش هنا في هاد ال switch الثاني ال VLAN 30، خاصني ندخل ال switch الثاني ونكري ال VLAN 30. هذا ديك الساعة غتكون ال communication بين ال PC A وال PC B. خاص هاد ال VLAN 30 يكون في ال switch الاول، ال switch الثاني، ال switch الثالث. هذه ديك الساعة ال PC A يقدر يتكومونيكا مع ال PC B. اما لما كانش عندي ال VLAN 30 في ال switch الثاني، ديك الساعة ال PC A وال PC B ما غاديش تكون بيناتهم communication. داكشي علاش انا غنخدم بروتوكول ديال VTP، نلقى ان نفس ال VLAN اللي كاين في ال switch الاول هما اللي كاينين في ال switch الثاني اللي كاينين في ال switch الثالث، يعني هاد les VLAN كاملين غادي يكونوا بحال بحال في كاع les switch. بالنسبة للبروتوكول ديال VTP فيه 3 ديال les modes. بالنسبة لل mode الاول تيتسمى serveur، بالنسبة لداك تيكون par défaut. ملي تنقولوا par défaut يعني كاع les switch تيكونوا في هاد ال mode serveur. بالنسبة لل mode الثاني تيتسمى mode client ولا client. بالنسبة لل mode الثالث تيكون transparent. قلنا دابا البروتوكول ديال VTP كيلعب 3 ديال الوظائف، switch ممكن يكون serveur، ممكن يكون client، ممكن يكون transparent. في ال serveur ممكن ليا نكري les VLAN، ممكن ايضا نسيبريمي les VLAN، ممكن نموديفي les VLAN، عندي الحق نرسل les VLAN يعني envoyer les VLAN، عندي ايضا ندير synchronisation des VLAN. بالنسبة لاخر حاجة عندي الحق ندير transfert ولا transmit ديال les VLAN، هاي transfert des VLAN. بالنسبة لل client ما عنديش الحق نكري les VLAN، ما عنديش الحق نسيبريمي les VLAN، ما عنديش الحق ايضا ندير modification ديال les VLAN، ما عنديش الحق ندير envoyer les VLAN. بالنسبة لهادي غتكون استثناء غادي نرجعوا ليها. عندي الحق ندير synchronisation ديال les VLAN، يعني واحد mise à jour ولا update ديك ال database اللي عندي، يعني عندي الحق ندير synchronisation des VLAN. عندي الحق ايضا ندير transfert des VLAN. بالنسبة لل transparent عندي الحق نكري ندير modification و suppression ديال les VLAN، ما عنديش الحق نرسل les VLAN، ما عنديش الحق ندير synchronisation ديال les VLAN، ولكن عندي الحق ندير transfert ولا transmit des VLAN. هنا دابا في ال serveur ممكن ليا نكري les VLAN، سيبريمي les VLAN، وندير modification ديال les VLAN. في ال client ما عنديش الحق نكري les VLAN، ما عنديش الحق نمحي les VLAN، وما عنديش الحق ندير modification ديال les VLAN. في ال transparent يمكن ليا نكري les VLAN، نسيبريمي les VLAN، ندير modification ديال les VLAN، هادشي كامل تيكون localement. باش حنا نفهمو هاد الجدول مزيان غندير واحد المثال. نفترض ان عندي 5 ديال les switch، ها هو ال switch الاول، ال switch الثاني، ال switch الثالث، ال switch الخامس. بالنسبة لل switch الاول mode serveur، هذا client، هذا transparent، هذا serveur، وهذا client. نفترض انني كريت واحد ال VLAN 10 فيها ال serveur، هاي VLAN 10. ال serveur شنو تيدير؟ تيدير له envoyer، يعني تيرسلو لل client. ال client شنو تيدير هنا؟ تيدير synchronisation ديال les VLAN، يعني تيدير واحد mise à jour هذيك ال database اللي عنده. ديك الساعة غادي يشد ال VLAN 10، غتولي عنده في ال database ال VLAN 10. من تيشد هاد ال VLAN 10 تيدير له transférer، يعني تيعاود تيرسلو transparent. من تتوصل على transparent، transparent ما تيدير synchronisation ديال les VLAN، يعني ما غاديش يدير واحد mise à jour، يعني ديك ال database غتبقى كما هي، ولكن تيدير transfert ديال les VLAN، يعني غادي يعاود يرسلو، غادي يرسلو ال serveur. في ال serveur تيدير synchronisation ديال les VLAN، او عنده الحق يدير synchronisation ديال les VLAN، يعني يدير واحد mise à jour لل database اللي عنده. ديك الساعة غادي يشد ال VLAN 10. ملي تيدير synchronisation ديال les VLAN عنده الحق يدير transfert ديال les VLAN، او تيدير transfert ديال les VLAN. علاش هاد ال serveur ما دارش envoyer؟ لحقاش ماشي هو اللي كريا هاد ال VLAN، كون كان كرياه هو كان غادي يدير له envoyer، ولكن هو غير واصلو، يعني دار synchronisation واصلو، ديك الساعة تيدير له transfert. قلنا كون كرياه هو كان غادي يدير له envoyer، ولكن هو غير واصلو، يعني دار واحد mise à jour واصلو هذاك ال VLAN 10 تيدير له transfert. من غادي يوصل عند ال client شنو غادي يدير؟ غادي يدير synchronisation ديال les VLAN، ديك الساعة غادي يدير واحد mise à jour لل database ديالو، ديك الساعة غادي يشد VLAN 10. غادي نعاودو هادشي اللي قلنا باش نحفظو هاد الجدول مزيان. قلنا مثلا دخلت هاد ال serveur كرييت VLAN 10 و VLAN 20، انا درت création ديال les VLAN، VLAN 10 وال VLAN 20. مثلا كريين تندير لهم envoyer، يعني تنرسلهم. انا رسلتهم. ال client شنو تيدير؟ تيدير واحد ال mise à jour لل database ديالو. من تيدير mise à jour لل database ديالو غادي يشد ال VLAN 10 وال VLAN 20، هاي VLAN 10 VLAN 20. ها هو شدهم. دابا شنو غادي يدير لهم؟ غادي يدير لهم transfert، اما غادي يرسلهم transparent. transparent ما عندوش الحق يدير synchronisation، يعني ما يديرش واحد mise à jour، ولكن عنده الحق يدير transfert. وقال ما شدمش، يعني ما عندوش ال VLAN 10 وال VLAN 20، ولكن تيدير لهم transfert. تيوصلوا لل serveur. ال serveur شنو تيدير؟ تيدير واحد mise à jour، هاي synchronisation، يعني واحد mise à jour. ديك الساعة غادي يشد ال VLAN 10 وال VLAN 20 اللي يوليو عنده في ال database ديالو، هاي VLAN 10 وال VLAN 20. من تيشدهم تيدير لهم transfert، لحقاش ما عندوش الحق يدير l'envoi. تيدير l'envoi كون كريام هو، ولكن هما غير واصلينو تيدير لهم transfert. اما دير لهم transfert لل client، ال client شنو تيدير؟ تيدير synchronisation ديال les VLAN. ديك الساعة غادي يشد ال VLAN 10 وال VLAN 20. بالنسبة لهادي الخدمة ديال هاد البروتوكول ديال VTP. غادي نشوف دابا الحاجة تسمى numéro de révision، اي numéro de révision ولا كتسمى revision number. باش حنا نفهمو مزيان هاد revision number، نفترض ان عندي جوج les switch، ها هو ال switch الاول وال switch الثاني. بالنسبة لل switch mode serveur وهذا client. بالنسبة لل numéro de révision بحال واحد ال compteur، يعني واحد العداد كيبقى يتزاد فيما كيوقع شي modification. على سبيل المثال كريت واحد VLAN 10، VLAN 20، مثلا VLAN 30. وصل هنا هاد revision number وصل 3، هاي ال revision number هي 3. بالنسبة لل client تا هو غادي يكون عندنا نفس ال revision number هي 3. ديك الساعة غادي تكريا ال VLAN 10، ال VLAN 20 وال VLAN 30. الا بقيت تكريت مثلا شي VLAN، مثلا ال VLAN رقم 40، هاد revision number غتولي 4. حتى هنا غادي يوقع واحد modification غتولي 4. ديك الساعة ال VLAN 40 غادي تزاد حتى في ال client. محيت هاد ال VLAN 40 انا محيتو. هنا هاد revision number قلنا تيبقى تزاد، ديما غتبقى تزاد في اي création modification suppression. يعني الا محيت شي VLAN revision number غتولي 5، حتى هنا غتولي 5. ديك الساعة عندي هنا ال VLAN 10 و20 و30، حتى هنا غتكون عندي 10 و20 و30. مثلا وقع شي modification على سميتو ال VLAN 30 كانت سميتو RH، رجعتو سميتو IT، ها هو ال VLAN IT. ال revision number غتزاد غتولي 6، هنا غادي يوقع ديك ال modification غتولي 6. هاد ال VLAN 30 اللي كان سميتو RH غادي يولي سميتو IT. انا دابا بغيت نعرف كيفاش كدار هاد العملية ديال ان ال serveur كيرسل les VLAN لل client. خاصنا نعرفوا واحد الحاجه، ان تيكون عندي واحد ثلاثة ديال الرسائل تيتسموا les annonces VTP، اي les annonces VTP. بالنسبة les annonces VTP هما بحال واحد الرسائل تيكونوا بين ال serveur وال client. بالنسبة لاول annonce تسمى annonce de type résumé، اي annonce de type résumé، بال anglais تسمى summary advertisement، اي summary advertisement. بالنسبة لل annonce الثانية تتسمى annonce de type sous-ensemble، بال anglais تسمى subset advertisement، اي subset advertisement. بالنسبة لاخر annonce تسمى annonce de type requête، اي annonce de type requête، بال anglais تسمى request advertisement. بالنسبة لل serveur اول حاجة كيدير كيرسل واحد ال message لل client تيتسمى summary advertisement. ان هذا اول message اللي تيرسل تيتسمى summary advertisement. شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه واحد les informations، على سبيل المثال revision number. ايضا عندنا واحد الحاجة تسمى ال domain name. بالنسبة لل domain name تا هو غنشوفو يتعقلوا عليه نتوما ان ال serveur تيرسل واحد ال message client تيتسمى summary advertisement، تيكون فيه بعض les informations، على سبيل المثال revision number. بالنسبة لل message ديال summary advertisement كيترسل كل 5 دقائق، هي كل 300 secondes يعني 5 دقائق كيترسل هاد ال message ديال summary advertisement. ال serveur ما تيرسل هاد ال message الاول ديال summary advertisement، من بعد تيرسل message ثاني تيتسمى subset advertisement، يعني تيرسل حتى ال message الثاني اللي تيتسمى subset advertisement. شنو تيكونوا فيه؟ اذا قلت يكونوا فيه les VLAN، على سبيل المثال ال serveur عندي فيه ال VLAN 10، اقول VLAN 10، ال VLAN 20، وال VLAN 30. بالنسبة لل revision number هي 3. بالنسبة لل client باقي ما عنده حتى VLAN، يعني عنده ال revision number هي 0، هاي 0 هي par défaut تكون 0. تيشوف ال message الاول تيشوف ان ال revision number ديال ال serveur هي 3، حقاش ارسل له ال message الاول فيه ال revision number والحاجة تسمى ال domain name، هاي ال revision number هي 3. ديك الساعة غادي يشد ال message الاول، هاو شدو، وغادي يشد ال message الثاني اللي فيه VLAN. من غادي يشد ال message الثاني غادي يدير mise à jour لل database اللي عنده. ديك الساعة غادي يشد ال VLAN 10 وال20 وال30. اقول اللي عنده ال VLAN 10 في ال database ديالو، ال VLAN 20 وال VLAN 30. تصور ما بقى دابا تا modification، هاي عندي ال revision number هنا 3 حتى هنا 3. دازت 5 دقائق ال serveur تيرسل واحد ال message client، تيرسل له ال revision number، تيقارن وقعدو 3 وعندو 3، يعني ما وقع حتى modification لحقاش عندهم نفس ال revision number. ديك الساعة ال client ما غاديش يشد هاد ال message الثاني، يعني ما غاديش يدير mise à jour لل database ديالو، لحقاش ما وقع لينا حتى modification، باقي عندهم نفس ال revision number اللي هي 3. اذا ال message الثاني ما عندو ما يدير بيه. الا مشيت مثلا دخلت ال serveur كريت مثلا VLAN 40، هنا ال revision number غتولي 4، ما غاديش يتسنى 300 ثانية، غادي يرسل له هذاك ال message ديك الساعة، يعني غادي يرسل له ال message الاول، غادي يرسل له ال revision number وقعدو 4 وباقي 3، غادي يعرف انه وقع شي modification غتولي هنا 4. ديك الساعة غادي يقول له ارسل لي حتى ال message الثاني، وغادي يرسلو له وغادي يشدو. اقول ال message الثاني اللي فيه VLAN غادي يدير mise à jour لل database ديالو، غادي يولي عنده ال VLAN 40. ديك تنقصدو بهاد جوج ديال les annonces الاولين، summary advertisement و subset advertisement. نشوف دابا ال annonce الثالثة تسمى request advertisement، يعني ال message الثالث. نفترض انك شريتي مثلا واحد ال switch، او واحد ال switch باقي جديد شريتيه ركبتيه مع ال serveur، على سبيل المثال هذا client باقي جديد، اذا ال revision number غتكون هي 0. بالنسبة لل serveur ما فيه حتى شي modification، لحقاش هي ال revision number باقا 4، وال client عنده في ال revision number 0، خاصو يبقى يتسنى 5 دقائق، هاي 300 ثانية، بزاف عليه يبقى يتسنى 5 دقائق. شنو تيوقع هنا؟ هاد ال client تيرسل واحد ال message لل serveur تيتسمى request advertisement، تيقول لي راه فيا ما بقى يتسنى ديك 5 دقائق، ارسل لي داكشي اللي عندك. الا ترسل واحد ال message تيتسمى request advertisement، تيقول لي ارسل لي دوك les VLAN اللي عندك، راه فيا ما بقى يتسنى. ديك الساعة غادي يرسل له les VLAN عندو، غتبدل له ال revision number غتولي 4. ديك الساعة تا غادي يوليو عندو les VLAN 10 20 30 40، ما غاديش يبقى يتسنى ديك 5 دقائق، لحقاش client تيرسل واحد ال message لل serveur. تتسمى request advertisement. تيقول لي راه فيا موقع يتسنى ديك 5 دقائق، رسل لي داكشي اللي عندك. تينوض يرسل له ال revision number اي ولات 4 4، ديك الساعة غادي يرسل له حتى les VLAN، وديك الساعة نقصدو بهاد request advertisement. باش حنا نفهمو مزيان هاد البروتوكول ديال VTP ندخلو ل partie pratique. عندي واحد 3 ديال les switch. ال switch الاول غادي يكون mode serveur، ال switch الثاني transparent، ال switch الثالث غادي يكون client. باش يخدم هاد البروتوكول ديال VTP اول حاجة هاد liaison خاص يكونوا trunk. انا غندخل هاد ال switch transparent، ندير enable configure terminal interface range fast 1 و2، وندير له switchport، هاي switchport mode trunk، ندير entrée. هاي دابا هاد liaison ولا trunk، يكفي تكون هاد liaison trunk حتى هادي غتولي trunk، لحقاش هادي trunk مع auto غادي يخدم trunking. بالنسبة ليا انا غندخل هاد l'interface ديال fast 1 ونرجعها trunk وغنحتاجها. هاي enable configure terminal interface fast 1، ندير switchport، هاي switchport mode trunk، ندير entrée، ندير exit. ندوز واحد شوية ديال الوقت باش يخدم هداكشي مزيان. بالنسبة لي انا دابا يمكن لي ندير configuration ديال VTP. اول حاجة غندخل لل switch الاول، ندير enable. عندنا واحد ال commande ديال vérification هي show VTP status، هاي ال commande هي هادي ديال vérification. نطلع هنا ال version ديال VTP انه تيسيبورتي ال version 1 وال version 2 اللي خدام دابا، يعني ال running اللي خدام دابا وقول version رقم 1. ال domain انا باقي ما عطيت التسمية ديال ال domain تيكون null حقاش انا باقي ما سميتو تسميه. ال switch ال VTP operation mode خدام serveur، هذا هو تيكون par défaut، قلنا كاع les switch تيكونوا mode serveur، يعني دابا par défaut كاملين تيكونوا serveur. كاتبين هنا 5 ديال les VLAN اللي عندك شكون هما، وقال VLAN رقم 1 يعني تيكون par défaut، ال VLAN 1002 1003 1004 و 1005، يعني تيكون عندي 5 ديال les VLAN. بالنسبة لل revision number هي 0 لحقاش انا باقي ما درت حتى création لشي VLAN. انا باش ناكتيفي هاد البروتوكول ديال VTP خاصني كاملين نديرهم في واحد ال domaine، على سبيل المثال ال domaine هو Cisco. غندخل mode ديال configuration globale هي configure terminal، غندير commande ديال VTP domain، ندخل السمية ديال ال domaine على سبيل المثال Cisco، غندير entrée. قالك في هاد ال message انك كريت واحد ال domaine اللي كان سميتو null، يعني ما عندوش سميه ولا سميتو Cisco. حنا دابا درنا enable ال protocole ديال VTP. غندخلو ال switch الثاني ال transparent، ندير هنا exit exit، ندير show VTP status باش ندير واحد ال vérification تندير هاد ال commande هاي show VTP status، ندير entrée. واحد الملاحظة اللي خاصكم تلاحظوا ان ال switch الثاني شاد السمية ديال ال domaine. انا كنت درت ال commande هنايا في ال switch الاول درت VTP domain Cisco، حتى ال switch الثاني شده هاي VTP domain هو Cisco. علاش؟ لحقاش كان سميتو null، الا كان هذا null ديك الساعة غادي يشد السمية ديال domain name اللي هي Cisco، وهاد liaison راه trunk. من تيكون null وهاد liaison trunk ديك الساعة غادي يشد السمية ديال domain. نفس الشيء في هاد ال switch الثالث اللي دخلنا هاي exit، ندير show VTP status، نلقى انه شاد السمية ديال ال domain اللي هي Cisco. علاش؟ لحقاش ال liaison اول حاجة راه trunk، ثاني حاجة كان سميتو null ما عندوش السمية، غادي يشد السمية ديال ال domain اللي هي Cisco. اما كون كانت مثلا سميتو IT، يعني السمية ديال ال domain هي IT، ديك الساعة ما غاديش تبدل السمية غتبقى سميتو IT. تيشد السمية ديال Cisco في حاله لا كان null وهاد liaison trunk. شنو غندير دابا؟ غندخل ال switch الثاني وغنرجعو mode transparent، هاي configure terminal، تندير VTP mode علامة استفهام، عندنا client serveur transparent. بالنسبة لل serveur تتكون par défaut، هاي تندير VTP mode transparent، غندير entrée. هو تيقول لك ال switch راه تحول transparent. الا بغيت نعطي مثلا سميه ديال ال domaine تندير commande ديال VTP domain، ندخل السمية ديال ال domaine هي مثلا Cisco، وقال شاد اصلا سميه ديال Cisco، حنا درنا هاد ال commande غير باش نعقلو عليها. تنديرو commande ديال VTP domain، ندخلو السمية ديال ال domaine. غندير entrée. لاحظتوا هنا تيقول لك domain name already set to Cisco، يعني déjà راه عندو سمي ديال Cisco. حنا درنا هاد ال commande غير باش نعقلو عليها. غندخلو دابا ال switch الثالث، غنرجعو client. ها هي configure terminal، تندير VTP mode client، ندير entrée، غندير VTP domain Cisco، و déjà واش هاد السمية ديال Cisco. اللي غندير دابا غندخل لهاد ال serveur، نكري VLAN 10، ها هي VLAN 10، VLAN 20، وال VLAN 30. نسمي مثلا VLAN 10، نسمي IT، هاي name IT majuscule، VLAN 20 name RH، VLAN 30 name sales. ندير entrée. انا كريت VLAN 10 وال20 وال30 ودرت modification le nom. دابا الا بغيت نشوفهم، ها هي show VLAN brief، ندير entrée، اقول 10 وال20 وال30. باش نشوفو حنا ال vérification ديال VTP، غندير do show VTP status، ندير entrée. Les VLAN ولا عندي 8، لحقاش عندي 5 par défaut، وكريت 3، 10 وال20 وال30. بالنسبة لل revision number هي 6، لحقاش كريت 3 ديال les VLAN و3 درت لهم modification، يعني بدلت لهم سمية. هاي 3 ديال les VLAN زائد 3 ديال les modifications هي 6. الا دخلنا دابا switch transparent غنلقى ال VLAN 10 و20 و30، ما غاديش تلقاه. هاي do show VLAN brief، ما عنديش 10 وال20 وال30. نشوف ال revision number، هاي show VTP status، بقى 0. علاش؟ لحقاش ال transparent ما كيديرش هذيك mise à jour لل database اللي عنده، يعني ما تيديرش synchronisation les VLAN. داكشي علاش هنا ال revision number ديما غتبقى 0، ولكن راه تيدير transfert ديال les VLAN، يعني غادي يرسلهم لل client. دابا الا دخلت ال client وهذا درت show VTP status، نلقى ان ال revision ولات 6، يعني وقع شي modification. باش نشوف les VLAN تندير commande ديال show VLAN brief، اقول VLAN 10 وال20 وال30. داروا واحد synchronisation، يعني واحد mise à jour ال database اللي عندو. ديك الساعة تشد ال VLAN 10 وال20 وال30. غادي نكري مثلا شي VLAN 40 في هاد ال switch في هاد ال client، هاي VLAN مثلا 40، هاي VLAN 40. تيطلع لي ال message تيقول لك راه ما عندكش الحق تكري les VLAN. علاش؟ لحقاش هاد ال switch خدام client mode، يعني mode client. حنا شنو قلنا على ال client؟ ما عندكش الحق تكريي، تسيبريمي وتموديفي les VLAN. بغيتي تمحي مثلا شي VLAN ما عندكش الحق، لحقاش هاد ال switch mode client. ندخلو لل transparent. في ال transparent ممكن ليا نكريي، نسيبريمي ونموديفي. على سبيل المثال VLAN 10 نسمي لي بغيت، هاي name مثلا gestion. علاش تكريا؟ لحقاش في ال transparent عندي الحق نكريي، نسيبريمي ونموديفي، ولكن هداك الشيء قلنا تيكون localement. بالنسبة لل VLAN 10 اللي سميتو name gestion، واش غادي يدير له envoyer؟ لا، لحقاش حنا قلنا transparent ما كيديرش envoyer ديال les VLAN، كيدير transfert، ولكن transfert اللي جو، يعني جاه مثلا VLAN 10 من عند ال serveur وال20 و30 كيدير لهم transfert لل client. هو كيدير transfert ولكن ما كيديرش envoyer. شنو غنديرو دابا؟ غنزيد واحد جوج ديال البيسيات، او PC رقم 1 و PC 2. ربطت PC 1 مع ال client وال PC مع ال serveur. نرجع ال interface fast 02 محسوب على ال VLAN 30، هاي interface fast 02، ندير switchport mode access، switchport access VLAN 30. كي اللي غادي يبدا يتسائل دابا، غادي يقولك انك الا درتي مثلا interface fast 02 درتي لا switchport access VLAN 30 غادي تطبق في كاع les switch. هادي غلط. بالنسبة للبروتوكول ديال VTP عنده العلاقة فقط في ال VLAN، اما ال configuration ديال les interfaces تدخل switch وكديرها لراسك. هادشي اللي درت دابا، غندخل ال switch الاول، ندير interface fast 02، ندير switchport mode access، ندير switchport access VLAN مثلا VLAN 30، هاي fast forward time. عاطي من adresse IP، اذا دوز ال ping من هاد ال PC لل PC ما غاديش يدوز. هما محسوبين نفس ال VLAN، هذا VLAN 30 وهذا VLAN 30، ولكن ping ما دايش. علاش؟ لحقاش فيها transparent ما عنديش VLAN 30. هاي show VLAN brief، ما عنديش هنا ال VLAN 30. اذا غنكري VLAN 30، هاي VLAN 30، وخاصني نعطي نفس السمية، هاي name sales، ندير entrée. ديك الساعة اللي دوزت ال ping طلع لي هنا successful. علاش؟ لحقاش هنا كريت VLAN 30، ما كانش VLAN 30 هنايا، اذا ما غاديش يدوز ال ping. باش يدوز خاص يكون هنا ال VLAN 30 سميتو sales، كذلك هنا وكذلك هنايا. ندخل لل switch الاول، غنزيد نكري شي VLAN، هيا configure terminal، ندير مثلا VLAN 50 و VLAN 60، ندير entrée. نشوف دابا ال revision number، هاي show VTP status، هاي ال revision number ولا 8. نمشي ندخل لل client هو هذا، ندير enable، ندير show VTP status باش نشوف ال revision number، هاي ولات هنا 8. لاحظتوا دابا ديما هاد ال serveur هو اللي كيرسل mise à jour لل client، لحقاش هذا عنده اكبر revision عنده 8، حتى هذا غتولي عنده 8، يعني ال serveur كيرسل واحد mise à jour لل client. مادام ولات هنا 8، اذا هذوك الفيلانات 50 و 60 غادي يكونوا تكرياو حتى في ال client. باش تشوفهم غندير show VLAN brief، ها هو ال VLAN 50 وال VLAN 60. حتى دابا كلشي مزيان. نفترض واحد السيناريو، نفترض مثلا حيدت هاد les switch، حيدت هاد ال transparent مبقيتش خدام بيه، بقى عندي غير هاد ال client انا حيدتو، هذا هو اللي بقى عندي بوحدو. نعتبر ان هاد ال switch مثلا قديم، هاي old switch، ال mode ديالو client، وانا تشريت مثلا واحد switch جديد، ها هي new switch. بالنسبه لل switch جديد خليته serveur، وانا تكريت مثلا فيه ال VLAN 70 وال VLAN 80. هاي enable configure terminal VLAN 70 وال VLAN 80. انا كريت فيه جوج ديال VLAN، VLAN 70 وال VLAN 80. بالنسبه لل switch راه باقي جديد وهذا قديم. واحد النهار تتفكرت هذاك ال switch قديم وجيت بغيت نخدمو، انا جبتو ربطته مع ال switch، مع ال switch جديد، انا ربطت مع بعضياتهم. عندي هذا قول old switch وهذا switch جديد، هذا ال serveur وهذا client. بالنسبه لل client شحال عنده في ال revision number؟ هاي ال client عنده في ال revision number 8. بالنسبه لل switch جديد عنده في ال revision number يلا جوج، لحقاش كريت فيه جوج ديال VLAN، ال VLAN 70 وال VLAN 80. الا دخلت مثلا switch جديد يعني هاد ال serveur، ندير commande ديال show VTP status، شنو غادي يوقع؟ غنصيب انه شاد السمية ديال ال domaine هي Cisco من عند ال client. وبالنسبه لل revision number ولا 8. شنو وقع هنا؟ هاد ال old switch يعني هاد ال switch قديم هو اللي رسل الفيلانات لل switch جديد، واخا هذا serveur وهذا client، ال client اللي رسل mise à jour لل serveur. اذا عندو في ال revision number 8، حتى ال serveur ولات عندو في ال revision number 8. ولا عقلتو قلنا كاين واحد الاستثناء ان ال client عنده الحق يرسل les VLAN. بالنسبه لهذا هو الاستثناء الوحيد، ان ال client تيرسل les VLAN. ولا دخلنا هاد ال switch جديد غنصيبو ديك الفيلانات، هاي show VLAN brief، نلقى 10 و20 و30 و50 و60. بالنسبه ل70 و8 غادي يتمحاو، لحقاش هاد ال switch تيرسل هاديك ال database كما هي. كاين هنا ال VLAN 10 و20 و30 و50 و60، حتى هنا غادي يرسل 10 و20 و30 و50 و60. بالنسبه ل70 و80 غادي يتمحاو، لحقاش تيدير واحد mise à jour هذيك ال database. بالنسبه للمشكل راه تعتبر مشكل كبير، مثلا تيكون عندك واحد ال switch قديم، ها هي old switch مثلا فيه revision number هي 8، في مثلا VLAN 10 سميتو RH، VLAN 20 سميتو IT، VLAN 30 سميتو مثلا sales، عندك مثلا VLAN 40 و VLAN 50. حيدتي هاد ال switch مبقيتيش خدام بيه، حتى حيدتي مشيتي مثلا شريتي واحد ال switch جديد، هاي new switch، كريتي مثلا فيه ال VLAN 70 وال VLAN 80. يلا عندو revision number 2. تفكرتي ان عندك واحد ال switch قديم جيتي ركبتيه، هذا client وهذا ال serveur، جيتي ركبتيه مع بعضياتهم. شنو غادي يوقع هنا؟ اللي عنده اكبر revision number هو اللي غادي يرسل mise à jour الاخر. هذا عنده 8 وهذا 2، اذا ال client غادي يرسل mise à jour لل serveur. ديك الساعة غادي يمحي ال database غادي modifier، غادي يولي عنده ال VLAN 10 سميتو RH، ال VLAN 20 سميتو IT، 30 سميتو sales، 40 و50. قلنا هذا تيعتبر مشكل كبير طاحوا فيه بزاف ديال الشركات. كيفاش حنا غنتجنبوا هذا المشكل؟ قال قبل ما تربط switch مع ال switch، يعني client وال serveur، خاصك تاكد ان ال revision number هي zéro. نسطي مثلا 8، يعني ال revision number هي 8، كيفاش غترجعها zéro؟ باش ترجع ال revision number zéro عندك ثلاثة ديال الطرق. ها هي الطريقة الأولى، الثانية، الثالثة. بالنسبة للطريقة الأولى هي تمحي واحد ال fichier تيتسمى ال VLAN.dat اللي تيكون في الفلاش، تدير delete داك ال fichier اللي تسمى VLAN.dat. من بعد تطفي داك ال switch وتشعلو، تدير له commande دير reload. ديك الساعة الا درتي commande ديال show VTP status غتصيب ان ال revision number ولات zéro. بالنسبة للطريقة الثانية هي ترجع ال client transparent، غترجعو transparent. من غترجعو transparent ديك ال revision number غتولي zéro. ديك الساعة رجع مثلا client ولا serveur عادي، المهم هذيك ال revision number غتولي zéro. الا بغيتي ترجعتي من client transparent ال revision غتولي zéro. وبالنسبة للطريقة الثالثة هي تحطو مثلا في شي domaine مختلف، كانت مثلا سميتو Cisco، هاي السمية ديال ال domaine هي Cisco، غتحطو مثلا في OFBPT. ديك الساعة ال revision number غتولي zéro. ديك الساعة مثلا رجع عاوتاني Cisco، المهم ال revision number غتولي zéro. قلنا دابا باش نرجعو ال revision number zéro عندنا ثلاثة ديال الطرق. الطريقة الأولى هي نمحيو هاد ال fichier اللي تسمى VLAN.dat ونطفيو داك ال switch ونعاودو نشعلو بال commande ديال reload، نرجعو transparent. الا كان client نرجعو transparent، ديك الساعة ال revision number غتولي zéro. ولا تحطو مثلا شي domaine مختلف، كان مثلا سميتو Cisco، تقدر مثلا تحطو مايكروسوفت، ديك الساعة ال revision number غتولي zéro. باش نطبق هادشي غنحيد هاد الكابل، لحقاش قالك قبل ما تركب هاد ال switch خاصك دير هاد العمليات. ها هو ال switch الثالث، نشوف شحال عندو في ال revision number. ها هي show VTP status عندو 8. قلنا باش نرجعو zéro غنمحيو هداك ال VLAN اللي تسمى ال VLAN.dat تيكون في الفلاش، ها هي delete. شنو باغي نمحي؟ ال VLAN.dat. ندير entrée، ندير entrée confirmer ونطفيو نشعلو. ها هي reload، ندير confirmer. نشوف دابا هاي enable show VTP status، هاي ال revision number ولات zéro. ربط هاد ال switch مع ال switch، configure terminal interface fast 01 switchport mode trunk. نشوف دابا ال revision number، غندير show VTP status غنصيبو ولا 8، هاي ولا 8. لحقاش هاد ال serveur رسل mise à jour لهذا، مشي التسمية ديال ال domaine هاي Cisco. باش انا نخلي ال revision number zéro نحطو transparent، هاي configure terminal ندير VTP mode transparent. درت دابا commande ديال show VTP status، هاي ال revision number ولات zéro. نرجعو client، هاي VTP mode client، نشوف شحال عندو في ال revision number، هاي ولات 8. باش نرجع zéro نحطو في شي domaine واحد اخر، ال domaine هو Cisco، ندير VTP domain اسم مثال OFBPT، ندير entrée. نشوف ال revision number، هاي show VTP status، تطلع لنا Cisco، تيقول لك domain mismatch. علاش؟ لحقاش هذا Cisco وهذا السمية ديال ال domaine هي OFBPT، خاص يكون عندنا نفس السمية ديال ال domaine. نجي نشوف هاديك revision number، هي show VTP status، هاي revision number ولات 0. نمشي نحطها في نفس ال domain، هاي VTP domain هو Cisco. ديك الساعة ال message ما غاديش يبقى يطلع ليا. الا شفت دابا revision number غنصيبها ولا 8. لاحظتوا هي revision number ولا 8. شوف معايا هاد الكود مزيان، في الاخر عندي 0 ا 9، هاي 0 x ا 9. نمشيو لل serveur، هاي 0 x ا 9. لاحظتوا عندنا نفس ال hash تيتسمى MD5 digest. بالنسبة للبروتوكول ديال VTP يمكن لك دير واحد ال mot de passe باش هذوك les annonces يدوزو مشيفرين. تدخل mode ديال configuration globale، تدير VTP password، على سبيل المثال mot de passe هو 1 2 3، غادير entrée. انا في هاد ال switch عطيت واحد ال mot de passe ديال VTP. نمشي نشوف هذاك ال hash، هاي show VTP status، خاصني do، هاي do show VTP status. لاحظتوا داك ال hash تبدل ولا 0 و 8. خاص نفس الكود اللي يكون هنا نديرو حتى هنا. هاي VTP password 1 2 3، غندير entrée. اما دابا ولا عندنا نفس ال mot de passe، نمشي نشوف هداك ال hash، هاي show VTP status، هاي 0 x 8. ديك الساعة دابا لو بقات توقع شي modification غادي يتبادلو، لحقاش عندهم نفس ال hash، يعني عندهم نفس المية ديال ال domain، نفس ال mot de passe وما الى ذلك. وهادشي اللي كاين في هاد البروتوكول ديال VTP. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.